شعبي او تحديه. قناة بندر العتيبي. قوم العبي او تحديهم، غيظ العدوات غيظيهم، واغمز بعينك وخليهم هجوس الافكار والغيرة. انتي جمالك يا نوراهن، اتعبت يا الفكر والتفكير، ابوك بيت الرجال امير، وانتي بعد مثله اميره. راحت كروت المزين حرق، واخذتي المدح عنهن طرق، بينك وبين العذارى فرق، صابت بيوت الشعر حيره. زين الطبيعي يا نورازان، والشعر يذهب من التوصيف، وانتي غنية عن التعريف، بالاصل والفصل والسيرة. انتي قمر في سمانا فوق، يوم الحلا والغلا والذوق، لاقت عليك المشاعر توق، والشعر ما خاني تعبيره. قوم العبي او تحديهن، غيظ العدوات غيظيهن، واغمز بعينك وخليهن هجوس الافكار والغيرة. انتي جمالك يا نوراهن، اتعبت يا الفكر والتفكير، ابوك بيت الرجال امير، وانتي بعد مثله اميره. راحت كروت المزين حرق، واخذتي المدح عنهن طرق، بينك وبين العذارى فرق، صابت بيوت الشعر حيره. زين الطبيعي يا نورازان، والشعر يتعب من التوصيف، وانتي غنية عن التعريف، بالاصل والفصل والسيرة. انتي قمر في سمانا فوق، يوم الحلا والغلا والذوق، لاقت عليك المشاعر توق، والشعر ما خاني تعبيره. قوم العبي او تحديهم، غيظ العدوات غيظيهم، واغمز بعينك وخليهم هجوس الافكار والغيرة. انتي جمالك يا نوراهن، اتعبت يا الفكر والتفكير، ابوك بيت الرجال امير، وانتي بعد مثله اميره. راحت كروت المزين حرق، واخذتي المدح عنهن طرق، بينك وبين العذارى فرق، صابت بيوت الشعر حيره. زين الطبيعي يا نورازان، والشعر يتعب من التوصيف، وانتي غنية عن التعريف، بالاصل والفصل والسيرة. انتي قمر في سمانا فوق، يوم الحلا والغلا والذوق، لاقت عليك المشاعر توق، والشعر ما خاني تعبيره. قناة بندر العتيبي.